شي سنة تقريبا التقيت بشخص اسمه بشار عوض، فطلب مني اني اروح اتطوع بالجيش مشان اجيب بارودة واحارب النظام فيها. فرحت على طوعت بالجيش ومشان اجيب بارودة وما حسنت، جبت اجازة واجيت. فتنظمت لكتيبة سيف الاسلام قائدها بشار عوض، تابعين لواء صقور الشام جبهة النصرة، قائده محمود بشار عليا. فاجا بشار عوض ابو عبدو قال لي بدي، انت متجوز 3 نسوان؟ قلت له نعم انا متجوز 3 نسوان، واحدة مطلقها وتنتين على ذمتي. فطلب مني اني اجيب واحدة من نسواني انه مشان اتجهد بالنكاح. نكاح شو يعني؟ ما فهمتها يعني. قال لي هذا يا ابني جهاد في سبيل الله وانتم رايحين على الجنة، وهذول ما لهم حدا هون وما لهم نسوان ولا لهم حدا نهائيا هون. اتصلت انا على مرتي فاطمة، وانا بقول لي فاطمه تعي في غرفه بنزرعه بدنا نشطفها، بس لا تجيبي ابنك معك. قلت له ماشي. التقيت انا وياه بدنون، حطني على الموتور ورحنا على المزرعه. يوم وصلنا على المزرعة شفت بشار عوض بيقولوا له ابو عبده قاعد، زلمه كبير عيونه زرق، مربي دقن، شواربه خفاف، اصلع، وانه بقول لي هلا بدك تشاركي بجهاد النكاح. قلت له كيف يعني؟ انا ما بعرف شو جهاد النكاح، اول مره بحياتي بسمعها. نكاح؟ والله ما بعرف، انا ماني عارفه شو النكاح. ماني عارفه شو النكاح. قال لي يعني بدك تنامي مع عده اشخاص. قلت له كيف يعني؟ قال لي يعني بدك تمارسي معهم الجنس. قلت له ايه تكرم عينك، ليش لا؟ انا ماخذ الموضوع بمسخره. وقعد يقول لها يا بنتي هذا جهاد في سبيل الله وهذول ما لهم حدا هون تركين نسوانهم واهاليهم. جاب شاي ما رضيت اشرب، جاب قهوه ما رضيت اشرب، جاب فطور ما رضيت اكل، لانه عرفت حالي اني سوالي كمين بدي قاعد بهالكمين هذا. انا قعد خالد نص ساعه، بعد النص ساعه ما شفته، اعطاه 5000. سحبت حالي ومشيت، انا تركتهم هيك للساعه 11 بالليل. فوت علي 6 على الغرفه، طمش لي عيوني، ربط لي ايدي، ضربني كف وحطني على التخت. قال لي في قدامك موجود 6، هلا بدا هدول كلهم بده يتجوزوا منك، وهذا في شيخ فتانا اياها. أصدر الداعية السعودي محمد العريفي فتوى خاصة تحل مشكلات المجاهدين الجنسية بعد إعرابه عن انزعاجه من حرمان محاربي الإسلام الذين يقاتلون في سوريا إلى جانب المعارضة المسلحة الملذات الدنيوية، موضحا أن الجهاديين منذ عامين لم يجتمعوا إلى النساء. وأباحت فتوى العريفي زواج المقاتلين في سوريا الذي سماه العريفي زواج المناكحة مدة ساعات معدودة من سوريات، وذلك كي يفسح في المجال للآخرين، مؤكدا أن هذا الأمر يشد من عزم الرجال المجاهدين في سوريا ويعد من موجبات الجنة للواتي يقمن به. وهاي جهاد في سبيل الله، وهدول تاركين بيوتهم وعم يدافعوا عنك وعن ابنك وعن الوطن، وهدول لا تفكريهم ارهابيه. قلت له بالله. قال لي ضربني الكف، سكتت ما عاد استرجعت احكي. قال لي كلمه ثانيه، حياتك وحياه ابنك خالصين. قلت له مثل ما بدك، هي حياتي هيك بالظلم خالصه، واقف عليك يعني تضربني رصاصه وتموتني. قام قال لي ولا كلمه، صار يحكي علي، سكتت. فكر لي عيوني، فكر لي ايدي، شفتهم 6، طلع 3 وخلى 3 عندي. قال له حط ايدك، حط ايده. قال له قبلت، قال له قبلت. قال له يلا زوجتك موكلتي على سنة الله ورسوله، وقروا الفاتحة ومارس معي 2 ساعة. بعد الساعتين رجع كذلك الامر، جاب لي واحد. طيب كل 2 ساعة جيب لي واحد، هيك للساعة 11 بالليل. طلعت الساعة 11 بالليل، شفتها انا طالعة الساعة 11 بالليل ومعصبة وعم تخانق. قلت لها شو بك يا فاطمة، ليش هيك يعني، شو صاير معك؟ قلت له انت زلمة ما بتخاف من الله، وانا لو بعرف هذا الشيء بده يصير لو فيك كرامة ما جبت له. قالت لي اتركني بحالي وانت زلمة ما بتستاهل، وانت زلمة ما عاد بدي اياك انا وكرهتك وانا بدي افل من عندك، ما عاد بدي اياك. لبعد هيك، لبعد 20 يوم، بعد ال20 يوم اتصلت فيه، قلت له وين انت؟ اللي بالمزرعه. قلت له انا بدي اجي لعندك. وقالت لي انا جايه لعندك على المزرعه لعند بشار عوض. رحت لعنده، قلت له يا بشار هي فاطمه بدها ترجع. رجع كذلك الامر، عرض علي 4، قال لي بدك تختاري واحد منهم. قلت له يا بشار طيب، قال لي يا ابني هذا كله جهاد في سبيل الله وانتم رايحين على الجنه وما في شيء حرام، هالشيء هذا مو حرام، كله بالحلال. اخترت واحد كتب كتاب نظامي وعلى سنه الله ورسوله. هي فتوى يعني معروف شو توجهاتها وليش تطلع. معلش اللي بده يقاتل ويدافع بظن انه فكره الزواج بيأجلها شوي، ما عنده مشكله بهذا الموضوع. فيا ريت يعني
بس يعرفوا شو عم بيفتوا قبل ما يفتونا، لانه صرنا عم نسمع فتاوى غريبه عجيبه بالبلد. اعطى لخالد بعد نص ساعه كمان، ما طول، كمان اعطاه 5000 ليره السنفور وفل. قام قال لي يلا اخترت واحد اسمه معتز، طويل، صحته منيحه، مربي دقنه خفيفه، حلق شوارب وفي بخده شامه. نام معي، بعد ساعتين رجع طلقني، قال لي انت طالق وطلع. رجع الثاني اسمه احمد، مربي دقن، صحته منيحه، قصير، وبوجهه فيه ضرب. كان كل ساعتين الشيخ خميس علي صالح وبشار عوض يكتب كتابه عليها على واحد كل ساعتين، ويرجع بعد الساعتين يطلقها ويرد يكتب كتابه على واحد جديد. ضاق الاثنين بعد الساعتين قال لي هدول اجباري. اعطاني كل مره 5000 ثمان مرتي. راجعتنا الست فاطمة هي بعمر حوالي 20 سنة، المظهر العام بدينة. لاحظنا بفحص السريري عنق الرحم كان طبيعي مع وجود مفرزات غزيرة قشدية القوام رغوية. الفحص الإيكو كان ضمن الطبيعي. أخذنا نحن مسحات من عنق الرحم للدراسة الجرثومية عند هذه المريضة هي، وبعدين بالتحليل طلع عنا عبارة عن مزرعة جرثومية مختلطة عند الست. إذا بنرجع على من خلال قصة المريضة بنلاحظ نتيجة الجماعات المتكررة وتعدد الشركاء الجنسيين هذا المظهر ممكن يكون عندنا طبيعي، لأنه في عندنا أكثر من شريك جنسي عند المريضة، فبالتالي عندها أمراض تناسلية واضحة بشكل جيد عند السيدة. كيف زجوا نساء المسلمين ونساء المسلمات إلى هذا الجهاد، جهاد النكاح؟ والأخطر من ذلك قد سمعنا اعترافات وكلمات بأنها تتزوج في الساعة الواحدة 6 مرات ثم تتطلق باليوم يطلقها الزوج 6 مرات. هل هذا هو زواج؟ وهل هذا نكاح الجهاد شرعا جائز؟ كيفية هذا الزواج وكيفية هذا النكاح؟ أولا لا يصح إلا أن يكون هناك ديمومة في الزواج، ثم أن يكون بعد ذلك ولي الأمر أو شاهدين، أو إذا لم يكن لها ولي فوليها القاضي، ثم أيضا كذلك الأمر أن يكون رحمة ومودة. إضافة إلى كل هذه الشروط في مرحلة الزواج نأتي ونجد بأن هناك شذوذ كبير في من مرروا قضية الزنا وقضية اللواط، وأيضا حركوا الآفات الجنسية التي يتحدث فيها الحيوان، أما الإنسان هو يترفع عن هذه الكلمات. صار لي 13 سنة متجوزة، بس ماني مرتاحة لا نفسيا ولا جسديا. رحت على سوق الخضرة بسبانة، شخص قرب سلم علي اسمه علي الجلالي أبو دياب، قال لي حابب اتعرف عليكي. قلت له أنا موافقة وأنا من زمان معجبة فيك مو من هلا، وعزمني إني أروح لعنده على البيت. ورحت فتت أول مرة لعنده، قعدت هيك تفرجت، لقيت 7 روسيات، 10 مسدسات. طلعت هيك على الحيط لقيت في علم، قلت له شو هذا؟ قام قال لي هذا تابع لجبهة النصرة وأنا قائد كتيبة أسود التوحيد. قلت له بس أنا خفت هيك وهي. قام قال لي أنت ما تخافي من شيء، أنت معي، أنت مع قائد الكتيبة. قال لي ما تخافي في ريال وأنت معي وأنا بحبك وهلا بدي أكتب كتابي عليكي. قلت له أنا بدي روح. اليوم ماني متوترة شوي، انجعزت شوي هيك، خلص ببقى بجيك 2-3 وبجيك. بعد 2-3 جيت لعنده، قلت له أنا موافقة إنك تكتب كتابك علي. لا أوافق عليه ولا بشكل من الأشكال، هذا تلاعب وكفر. وجاب الشيخ إياد عويجان أبو نزير وكتب كتابه علي، حط إيديه هيك وحط شقفة وقرأ الفاتحة وطلع الشيخ إياد، سجد ركعتين وبعدها تزوجني
وبعدها هيك قعدت شوي أنا وياه ورحت على بيتي. كمان كل فترة وفترة اجي لعنده بالاسبوع مرتين 3 مرات اجي اتردد لعنده. وإذ بيقول لي فريال انا بدي احكي معك موضوع. قلت له شو هو الموضوع؟ قال انت بدك تشتغلي معنا. قلت له انا شو بدي اشتغل معاكم؟ قال لي بدك تشتغلي معنا يعني كل شيء بالدين بالهاي، شلون انا كتبت كتابي عليكي بدي اكتب كتابك على واحد غيري وفي عدة اشخاص. قلت له لا انا ماني موافقة هلا، شو هذا؟ فاجأتني انت يعني بهذا الاسلوب اللي اجيتني فيه. قال لي بتفوتي على الجنة ويعني مباشر، ما انت بوجهك على الجنة بهيك حركة. هي كلها فتاوى، هي ناس عم يشروها بمصاري، هي عم يعطوها فتاوى، يعني ما في شيء بالشرع وبالاسلام بيفتي هالشيء هذا. يعني هي كلها ناس ملعوب براسها وعم يعطوها مصاري وحبوب هلوسه، هي بس انه مشان يعلمون هالشيء هذا، وما في شيء بالشرع وبالدين بيقول انه هالشيء هذا حلال يعني. قلت له معلش فكر. قال لي معلش خذي راحتك. قعدت انا وياه وقمت فليت على بيتي. فكرت دهاني اني روح بوجهي على الجنة، دهاني اني اشتغل معه وساعتها انا وقت فكرت قلت خلص علي وعلى اعدائي بدي اشتغل، بدي اروح على الجنة انا ما عاد يعني. جيت لعنده قلت له انا موافقة واني بدي اشتغل معك وهي. جاب شخص اسمه الشيخ إياد عويجان أبو نزير، زوجني إله كمان. طبعا حطوا إيديهم هيك ببعضهم وقروا الفاتحة وتزوجني. قال له هلا بس تتزوجها بس تطلع من عندها أنت بتطلقها. طبعا طلب يمارس معي من الخلف وأنا ما رضيت. وقت الممارسة نص ساعة 3/4 الساعة طلع إياد طلقني وطلع. ريحت نص ساعة اجى شخص تاني. طبعا بعد ما غسلت وتحممت ولبست اجى شخص تاني كمان كتب كتابه علي بنفس اسمه علي. كتب كتابه وقال له هلا بكتب كتابك عليها وبس تتزوجها وتخلص بتطلع وبتطلقها. كمان نفس الحركة. بعد نص ساعة قمت حممت وساويت حالي. كمان رجع جاب لي شخص اسمه محمد حسين، كمان كتب كتابه علي بنفس الطريقة وزوجني إله وطلقني. ما بظن في دين انه بيتقبل هذا الشيء، ما في دين بيتقبل هذا الشيء انه يأيد هذا النكاح يعني يصير. وقمت انا فليت، طلعت من عنده وفليت. هون مين كان شايفني؟ كان شايفني جوزي وانا طالعه من عنده. جيت رحت على البيت، حسيت جوزي مزعوج متضايق فيه شيء. قلت له فيصل شبك؟ قام قال لي ما فيني شيء. قلت له لا بدك تحكي لي شبك، انت متضايق كثير. قال لي انت شو كنت تساوي عند ابو دياب؟ قلت له انا ما كنت عند ابو دياب. قام قال لي لا تكذبي علي، انت كنتي عند ابو دياب وشو كنت تساوي هنيك؟ قلت له والله بدي اشتغل انا مع ابو دياب. قال لي شو بدك تشتغلي؟ قلت له بجهاد النكاح. بالحقيقة هذا المصطلح قذر جدا. قام قال لي شلون هيك؟ قلت له والله هيك. لقيت جوزي شرد صفن، ما حكى شيء، لا قال لي ايه ولا قال لي لا. بعدها بفترة نزلت لعند ابو دياب، سلمت عليه وقعدت انا وياه.
اجى قال لي بده يفوت عليك الشيخ اياد. قلت له مو اليوم بكره. فتت، اجت ثاني يوم، فليت بنفس اليوم، اجت ثاني يوم، قلت له ماشي. فات كمان كتب كتابه علي الشيخ اياد، ونفس الحركه، كتبوا الكتاب وحطوا له محرمه على ايده وصلى ركعتين وتزوجني ورجع طلقني. خلص الشيخ اياد وطلع، سحبت حالي انا وطلعت من المقر. بس انا هون كنت شايفه بنات كثير ونسوان. رحت لعند ابو دياب، قلت له ابو دياب شو ببين في بنات كثير عنكم ونسوان؟ قلت له معناتها انت بجوز عم تضحك علي، انت يعني عندك بنات ونسوان بجوز انك تمارس معهم او تتزوجهم. قال لي لا يا مجنونه، انا مو الي هدول للشباب، لانه طبعا ما عندهم لا نسوان هون هلا ونسوانهم بعيده عنهم. في كفر اكثر من هيك؟ قلت له انا ايه ماشي، بس انا ما يعني الفكره لبكتني شوي. قلت له ما بعرف، تعال نقعد شوي. انا تلبكت، قلت له ابو دياب ما بعرف شو بدي احكي معك. قلت له البنات هدول اللي عنكم شلون بتجاهدوا معاهم؟ قال لي مفتي فتاها. هدول اساسا مو شيوخ، بيفتوا على كيفهم، بيعطوا رايهم على كيفهم، فهدول بدهم اسا مثل منافقين يعني. مفتي الشيخ اياد عويجان ابو نزير اللي فتاها انه يمارسوا معاهم من وراء. قلت له بس غريبه يعني بنات هدول. قال لي فهمك كفايه. قلت له والنسوان؟ قال لي لعده اشخاص. هلا بس الشيخ اللي يطلع هالفتوى يبعث نسوان ويبعث عرضه ويبعث شرفه، ليش ما بيبعتهم؟ ليش ما بيجي هو يجاهد فيهم بما انه هيك بيرضاها على شرفه؟ بعدين شيلك عن الدين وعن اي دين بالدين، ان كان اسلام او مسيح او شيء، مع احترامي لكل الاديان. اي دين بيرضى بهذا الشيء؟ اول شيء الاخلاق اهم من اي شيء ثاني، وين الاخلاقيات بهذا الموضوع؟ وين الشرف؟ وين العرض؟ انا هون توترت اعصابي، قلت له انا بدي اروح على البيت. رحت على بيتي. طبعا طلعت انا من السبينه، طلعت استأجرت بيت وقعدت وصرت اتردد عليه لأبو دياب. من خلال الفحص عند هي المريضة لاحظنا انه في ذكرت انه كان الجماع عندها جماع ضمن الطبيعه، يعني جماع المبالغ كان جماع عكس الطبيعه، كان في عندها لواطه. لاحظنا بفحص السريري السيده انه في عندها بعض الردود على جسمها. المنطقه التناسليه لاحظنا انه في عندها هون كمان نفس الشيء ضائعات مهبليه غزيره رغويه. الفحص المهبل لاحظنا جذور المهبل محتقنه بشده مع عنق الرحم كمان محتقن بشده، هذا دليل على موضوع الجماعات المتكرره والانتانات التناسليه اللي كانت عندها بشكل ظاهر. الفحص الايكو كان ضمن الطبيعي للحوض. اللي الشيء الملفت للنظر عندها انه بفحص معصره الشرج لاحظنا هناك ظاهر تقمع بشكل واضح عندها، الدليل على انه في عندها ممارسه لاكثر من مره عندها عن طريق الشرج. فتاوى ما انزل الله بها من سلطان، يضحكون على الناس لارضاء ملذاتهم وغرائزهم. التكفيريون استخدموا كل ما يملكون في حربهم على سوريا، وبعد أن حللوا لأنفسهم الحرام وأباحوه لم يقفوا عند حدود في استخدام فتاوى يصدرها شيوخ الفتنة والضلال. وجديدهم في سوريا جهاد النكاح وتجنيد الفتيات من داخل سوريا وخارجها، يتم وفق تنسيق متقن من أولئك الظلاميين. سار العلم إحدى نماذج مجاهدات النكاح تلقت دروسا خاصة من شيوخ تنظيم القاعدة قبل الأحداث في سوريا، وتم استغلالها بعد الحرب وتشكيل جبهة النصرة. بالبداية انتسبت لتنظيم القاعدة في الصف العاشر. كنت أتلقى دروس دينية في جامع الإمام مدينة البوكمان، كان جامع قريب من منطقة الهرجانة، وكان في شيخ هنيك الشيخ اسمه أبو محمد كان بيجي من العراق بيعطينا دروس دينية خاصة بتنظيم القاعدة، إنه ما بيكون تابع لتنظيم القاعدة بيكون شخص كافر. هلا المشكلة إنه هن عم بيروجوا لفكرة، وفي مين عم بيسمع لهم بغياب مرجعية أساسية دينية واضحة المعالم، لأنه نحن عندنا مشكلة إنه المشايخ كل مين عم بيفتي على كيفه. كنا أول شي بنات تاخذ دروس دينية، تقريبا شي 10 بنات.
بعدين انضموا، يعني توسعت المجموعات، صار أكبر. كان أكثر شيء أمور جهاد النكاح يطلبون كوننا كبنات، إنه أي شخص تابع لتنظيم القاعدة يمكن يمارس الجنس معه. الأول شيء فتنا إياه وأثبت لنا إياه إنه بآيات قرآنية كانت محرفة، وأحاديث إنه كانت للرسول صلى الله عليه وسلم، إنه على أساس إنه هي أحاديث لإله، بس طلعت بالأخير إنه محرفة. إنه بيثبت إنه يحق لنا إنه نحن كبنات تابعين لتنظيم القاعدة إنه نمارس الجنس مع أي شخص من جبهة النصرة أو من تنظيم القاعدة بشكل عام. إنه أخبرونا بأنه هذا الشيء واجب علينا، كنا بنات تابعين لتنظيم القاعدة. فيما بعد ما خلصت دروس دينية وبداية الأحداث هاي بسوريا، بلشت جند فتيات، بلشت أعطيهم الدروس الدينية، إنه أشرح لهم الأفكار وأشرح لهم إياها بشكل مفصل، وبحاول إنه أعمل لهم إنه راغبهم فيها. كنت أشرح لهم أمور الصلاة، أمور إنه فيهم يفوتوا على الجامع من دون ما يتوضوا، يقرأ القرآن بدون ما يتوضوا. اشتغلت معهم بالمشي الميداني، اشتغلت معهم بنقل سلاح، تجنيد فتيات، أعطيهم دروس دينية. الكتيبة تشكلت من يعني بنات وشباب. البنات كنت أنا جندتهم بعد ما عملنا تشكيل الكتيبة بشهر 6. أول مرة كان مع أحمد نجاح العيسى، طلب إني أمارس معه جهاد النكاح. كانت فتاوي، يعني كان عندنا إياها هي عقيدة واجب علينا أن نمارس مع أي شخص تابع جبهة النصرة جهاد النكاح. فيما بعد ما مارست مع أخوه عمار العيسى، مارست مع أشخاص من برا سوريا. كان في شخصين من ليبيا، شخص من تونس وشخص من المغرب، شخص من مصر، وبدمشق كمان. دمشق كان في شخص تركي، في شخص فرنسي، في كان أمير سعودي، في كان كمان شخص قطري. كنا تقريبا يعني أكتر يعني أي شخص بيمارس معنا يعني نقبض منه مصاري، يعني أحيانا $300، أحيانا $400. إذا ما كان جهادي وحامل سلاح تابع جبهة النصرة ما كنا نمارس معه، أو يكون ممول لجبهة النصرة. كان قبل ما يعني يمارسوا معنا أي شخص يمارس معنا كان بيصوروا العملية، ويحاولوا إنه يقولوا لنا إنه مجرد ما حكيتوا عنا عند قدام أي شخص أو شيء إنه دغري يعني بننشر الفيديوهات والمقاطع. كان بيسجلوا كلها مقاطع فيديو، شي كاميرات ديجيتال، شي بالموبايلات، حتى يعني كان بيصوروا حتى نتكتم على أمور شغلهم. كل شخص كنت مارس معه كان بيصور شي مقاطع فيديو حاطينها بجوالاتهم، شي باللابتوب. اشتغلت مع كتيبة الصحابي بالشام، قلت لك نقلت ذخيرة، اشتغلت بالمشفى الميداني، نقلت لهم رسائل من البوكمان لهنيك، نقلت سيارات مفخخة. دائما بتلاقي في ناس جاهزة تتلقى بدون ما تفكر، بدون ما تستعمل عقلها. فتاوى جهاد النكاح كانوا على طول أي شيخ يعني أو أي كتيبة كان بيحكي لنا في الموضوع. لإسقاط الدولة السورية، فتاوى وهابية تجيز جهاد النكاح. جديد جبهة النصرة بعد جهاد النكاح، كبر عليها 3 مرات وتصبح ملكك. راقصة سابقة تشرف على الفتيات المجاهدات بالنكاح. متعب أكثر المجاهدات مشاركة في جهاد النكاح، تليها أم البراء التونسية 13 عاماً. شيوخ خليجيون يستغلون أجساد السوريات بالمخيمات، وفتاة تروي تجربتها عن جهاد النكاح. من جهاد النكاح إلى جهاد المحارم، جديد الجهاديين في سوريا. الجهاد الجديد يبيح للأشقاء في تنظيم أحرار الشام التابع لجبهة النصرة الزواج من بعضهم البعض تحت مسمى الجهاد، بسبب قلة الفتيات الموجودات بين الجهاديين في هذا التنظيم. هلا في بجبل الزاوية عندنا بمنطقة جبل الزاوية في أكثر من كم ضيعة. في شيخ بيقولوا الشيخ حسين، هذا مفتي عندهم. الشيخ حسين بجيب مثلا أخ وأخت مع بعض، بكبر عليهم اثنيناتهم وبخليهم يعاشروا بعض، انه هودي بس حلال لبعض مشان يتجوزوا. يعني اخ لاخ. طبعا هون تابعين لجبهة النصرة. اي شغله من جبهة النصرة كان بحلب ولا كان بجبل الكراد ولا بضيع ادلب ولا بقلب ادلب ولا بالرقة ولا بالحسكي، بكل مناطق المستحلين فيها قاعدين فيها يعني كان سيارة، كان ميتور، كان كاسة، يعني شو ما كان يكون بيحط ايده علي بيكبر علي 3 مرات، الله اكبر الله اكبر الله اكبر، صارت له حلال وهي. كانت مرة، كان زلمه، شو ما كان يكون. يعني في حتى بالجانودي، من ضيعة الجانودي، من ضيعته لمصعب،
يعني في اكثر من حاله صارت بهالحاله هاي. شيء شفته بعيني، يعني شيء شفته في عيني، يعني انه مرة حلوة يجتمعوا علي مثلا اي وحده حلوه، يكونوا مجموعه يرقدوا الايد علي ويحطوا ايدهم على راسهم ويكبروا علي. لواء التوحيد كمان في الكستن عنا تابع لجبهه النصره. صارت قصه مع شيخ ذبحوا واحد من الشيشان، فات على مرت الشيخ حط ايده على راسه وكبر علي، شيخ من الكستن. قام اجى الشيخ لعند مرته ولا لقى نايم الشيشاني معه، حط ايده على راسه وكبر علي. قام اجى الشيخ عين هيك ولا شاف مرته نايمه مع واحد شيشاني، قام الشيخ تركه، قام قال له شو هيك؟ قال له هاي صارت حلالي، كبرت علي. ترك الشيخ وراح لعند مرت الشيشاني، حط ايده على راسه وكبر علي 3 تكبيرات. هو نايم الشيخ احد مرته للشيشاني. قام اجى الشيشاني قال له ايش عم تسوي؟ قال له انت كبرت على مرتي وانا كبرت على مرتك. قال له انت ما بجوز تكبر على مرتي، انا بس بكبر على مرتك. قام قال له ليش؟ الشيخ اللي من الكستن قال له ليش الله تبعك غير الله تبعي يعني؟ قام حطوا ذبحوا للشيخ. فشفت انا هذا الشيء انه يعني انه كثير يعني ما بعرف هيك خفت انا كثير من هالموضوع، انه خفت ما يكبروا علي لانه يكبروا على مرتي يعني ويصير حلال. انا بعرف قصه في حلب، وحده من البنات اللي بحكي معهم انا من حلب، وحده وامها مشيانين بالشارع ولا رقد شيشاني ليبي شيشاني يعني اجنبي، رقد علي بده يكبر علي، الله اكبر، ولا قبل ما يكبر علي كبرت عليه مين؟ المرض. قالت له الله اكبر الله اكبر بنت اختك، ولا بعد عنها بده يوصى بعد ما تبقى ما بقى بتحل له الاولاد. حلاله طبعا ساعه ساعتين، ما حلاله الامر كله. انا لما رحت قلت هذا ما كنت مقتنعه انه جهاد، كله حرام بحرام، وقلت هذا انتقام من خالد جوزي بدي انتقم منه، وقلت هاي متعه لي شخصيه، يعني بما انه تجوز علي بدي انتقم وافرجيه بعينه. عجبني في لسانه الحلو، حنيه، تحسيه هيك رومانسي، حركاته حلوه يعني، حركاته يعني اللي مغريه، مشان هيك انا حبيته. كانوا يحكوا لنا شيء نحن مصدقينه يعني حتى اذا زلمه اذا حكى انه مرته كبروا علي قدامه كذا، يعني اذا راد يحكي بكبروا عليه كمان، بيعاشروه له لواطه يعني لوطي اولاد له، يعني ما عندهم اي مشكله هن. انا مرة متزوجه ما فيني اتزوج مره ثانيه، قال لي لا فيك تتزوجي ثاني، هذا جهاد في سبيل الله. قلت له بس ما بعرف ما عم بتفوت لمخي. قال لي لا بلا في الرياض مضبوط هذا الشيء بصير. يلي يا ابني هذا جهاد في سبيل الله وكتب كتاب نظامي. ما بعرف شلون لعب بعقلاتي، قال لي انه هذا جهاد في سبيل الله ومو حرام انه اذا انت مره ثانيه تزوجتي، يعني بهالاسلوب اخذني. شيء ينبسط هو يعني. عرفني كثير بمخي، ما عاد خلاني استوعب شيء. اذا بيكون عمرها 7 سنين ما عندهم مشكله، 7 سنين ما عندهم مشكله، يعني المهم يغتصبوها. يعني بيرقدوا علي، يعني سبقوا سباق علي لحتى يكبر علي، بصيح 3 مرات الله اكبر بكبر علي، صارت حلاله ساعه ساعتين. هذا الشيء كذب وكله حرام بحرام، كذب بكذب وما حدا فاتيها، ومن وراها دخول النار. أكيد هدول الشيوخ فتنة عم يبعثوا يعني هذا جهاد النكاح منين طلعوا لنا فيه أصلا؟ هو بيقبل إنه التونسيات أو السعوديات أو هدول اللي من غير يعني من غير السوريات إنه يتجوزوا هيك زواج؟ أكيد هذا مو معترف فيه، واللي عم يعملوا هيك يعني هن بيتحملوا نتيجة حالهم أكيد. بعد ما خلاني جاهد مع 3 غيره كرهت ثيابي، ما عاد لي نفس، صرت بس اطلع باولادي استحقر حالي. ولا اقتنعت انه جهاد في سبيل الله، ولا اقتنعت انه في شيوخ فاتيته، ولا اقتنعت شيء. الجهاد في عدة انواع له، بس مثل الجهاد الموجود حاليا بسوريا او ما يدعى جهاد بسوريا، رب العالمين ما انزله بكتاب، سيدنا محمد عليه السلام ما حكى بهيك موضوع، بالعكس بارك الشام سيدنا محمد. فاللي بيدعي لجهاد من هذا النوع ما بعرف يعني
هل يمكن اعتباره عالم دين أو له علاقة بالدين الإسلامي؟ هذا محرم قطعا، محرم قطعا. هؤلاء محكومون بالموت والشعب السوري محكوم بالانتصار. هؤلاء محكومون بالموت والشعب السوري محكوم بالانتصار.